الرجيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان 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 وهامة من كل عين لامة ومن كل عين ومن كل عين ومن كل عين. خش الشيطان عند الله.